Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves du 5e année. Aujourd'hui, nous allons faire la signification des questions d'examen 5e année. أنا اليوم بطلب من الأولياء نشرح لكم الأسئلة الأكثر شيوعا في الإكزامان فينال اللي كيجيكم الأسئلة اللي يجيوكم بدهم يدهمها. نعطيك هنا يكون لك فهم السؤال نصف الجواب. الا كان فهم التلميذ السؤال يقدر يتحرك، يقدر يخدم فيه شويه. الا ما فهمش السؤال ما يكون فاهم الدرس ويكون مكتسب وما يعرفش يجاوب على هذاك السؤال. تبعوا معايا. نبداو بالاسئله الاولى. الاسئله السؤال الاول بدهم نقول لكم سؤال يسميوه لا كيسيون بونus، باسكو يجيو السؤال هذا باش يضمن التلميذ النقطة العلامة الكاملة فيه 1/1. يشي سهل بزاف. يختار الجواب الصحيح ولا فغي و فو ولا بدهم نشرح لكم هكذا في لي كيسيون لي سوجي اللي عداو. تبعوا معايا هنايا. لا بروميير كيسيون انا خيرت لكم هنايا 25 سؤال. لا بروميير كيسيون دون ان تيتر او تكست، اعطي عنوانا للنص. هذا صافي لونطون ما جاناش، مي في السنوات اللي فاتوا كانوا يعطيو بزاف هذا دون ان تيتر او تكست. دون اعطي من عندك من راسك، اعطي عنوانا للنص. السؤال الثاني دو كوا بارلو-t-on دون لو تكست، عن ماذا يتكلم النص، على واش يحكي هذا النص. مثلا على لانيمال، على لو ترومبلومون دو تير. المهم دو كوا بارلو-t-on دون لو تكست، على واش رانا نحكيو في هذا النص. ما زلنا في السؤال الاول. لا شوازي لا بون ريبونس. هنايا ركزوا مليح. قالك شوازي لا بون ريبونس، اختر الجواب الصحيح. كيفاش نخيروا الجواب الصحيح؟ نكتبوا مثلا لو تكست بارل دو، يعطيلك اسكو لو تكست بارل دو لا جيراف دو لا فاش ولا لو ليون. تقولوا لو تكست بارل دو وتعطي الجواب صحيح. اختر لا بون ريبونس. دونك تعاود تكتبها هنايا. اتونسيون لازمكم تردوا بالكم هنايا على لا. علاش سطرتها؟ باسكو يقولك هنايا شوازي لا بون ريبونس، دونك الجواب راح يكون واحد صحيح من 3. مي دي فوا يقولك اختار شوازي لي بون ريبونس بالبلوريال. هنايا تولي لكم لي، هنايا اس، هنايا اس. اختار الاجوبه الصحيحه. يقدر هذاك السؤال يعطينا زوج اجوبه صحيحه، دونك يحتمل زوج تاع الاجوبه. دونك تبعوا وركزوا مليح كي تقراو السؤال. اسكو شوازي لا بون ريبونس ولا شوازي لي بون ريبونس. ريكوبي لا بون ريبونس، نفس الشيء نعاودو نكتبو هذاك السؤال ونريكوبي ونعاودو نكتبو الجواب الصحيح. اكتب الجواب الصحيح. سولين لا بون ريبونس، لازمنا سطر على الجواب الصحيح. هنايا نكتبوا الاختيارات في 3 ونسطروا على الاختيار الصحيح. كوش لا بون ريبونس، نضع علامة في مكان الفراغ. دونك الجواب الصحيح نحطوا له علامة في قدامه. هو يرسم لك المربعات وانت حط له علامة في. نروحوا اونتور لا بون ريبونس، دور حوت على الجواب الصحيح. دونك هنايا نحطوا الاجوبه في 3 نكتبوهم ونحوطوا على الجواب الصحيح. هنايا الاخيره اونكادغ لا بون ريبونس، ضع في اطار. دونك يعطيك 3 اختيارات، الجواب الصحيح انت حطوه في اطار. هذا هو سؤال بونيس دي يجي بدون سهل. وعندكم فغي و فو، او هنايا يعرفوها التلاميذ من السنه الرابعه وحنا نخدموا فيها. دونك ريبون با فغي و فو، صحيح او خطا. دونك تكتب الجمله هذيك وتحط قدامها فغي و فو. ما تختصرش الجواب وتحط لي مباشره 1 فغي 2 فو. نو، كاين بزاف الاساتذه ينقصوا مالغري صحيحه ويحط لك 0 ولا 0.5. المهم ينقص لك العلامه باسكو لازم في جمله مفيده. هادو بالكل لازمكم في جمله مفيده. دونك نروحوا الاسئله المباشره من النص. السؤال المباشر من النص يبدا بحالة فيرب
interrogatif هذاك l'adverbe d'interrogation qui quand ou pourquoi كيما راكم تشوفوا comment combien هادو الأسئلة مباشرة من النص. دا كان يعرفهم التلميذ كي كون المعاني ديالهم هي سهله، الا ما يعرفهمش بدو نقول لكم تهزوا هذاك السؤال وتبحثوا في النص على الفكره نتاع هذاك السؤال وتكتبوها حتى تنتهيوا للنقطه، حتى توصلوا للنقطه سما تكتبوا لي الجمله كامله، تكتبوا الفكره كامله. دونك كي من دونك اون بيرسون ولا ان انيمال انسان او حيوان. كون متى هنايا لي فيزيت يقدروا يقولوا لكم كون متى. دونك اتونسيون او اين او في لو ليون او في لا جيراف. هذا او نسربيوه في الدرس نتاع لي زانيمو وفي الدرس نتاع لي ترومبلومون دو تير ولا نتاع لي فيزيت. دونك لي زونفون فيزيت le musée Sirta. يقول لك où se trouve le musée Sirta ولا المهم او هذا بزاف. دونك او كون دونك سي سي تي سي سي ال بزاف في هذيك. pourquoi لماذا. comment كيف. هنايا سي ان سي سي ام بخلاف comment il s'appelle ولا. دونك ابار هذاك الجواب راح يكون ان سي سي ام. comment combien في les animaux. combien il a de bosses. combien de bosses il a le dromadaire ولا le chameau. دونك هذه مش combien، هذه تمشي مع les adjectifs cardinaux. attention دونك كل الدروس راهي مربوطه مع بعضها. combien il عطاوكم دونك يدوحوا على النيميرو. trouve dans le texte أجد في النص. trouve dans le texte أجد في النص. donc on trouve dans le texte le synonyme de, l'antonyme de. trouve dans le texte un adjectif attribut. trouve dans le texte un adjectif cardinal, un adjectif ordinal. trouve dans le texte un nom composé. dans le فهمتوا هذه هي trouve أجد في النص. مي كي يقول لكم donne أعطي هذه من راسك. dans le synonyme de se nourrir manger تكون ديجا حفظتو نتا. دونك هنايا دون ما يقولكش دون هنايا دون لو سينونيم ديريكتومون ولا لونطونيم من راسكم تدوحوا عليه. غولاف دو تكست. هنايا غولاف دو تكست يبحث يستخرج من النص، يستخرج منه. غولاف دو تكست ان ادجكتيف. غولاف دو تكست كيما تروف دون لو تكست نفس الشيء. كو رومبلاس ماذا يعوض. مثلا يقول لكم le lion est un animal sauvage, il vit dans la savane. il هذيك ماذا تعوض. donc le lion. que remplace. complète أكمل. يقول لك complète par les homophones grammaticaux sans. complète par et est. complète par a avoir a accent. complète par un adjectif cardinal, par un COD, par un COI. complète أكمل. هنايا sépare. هنايا أقسم. يعطيك حل جملة يقولك sépare les groupes de la phrase. نقسموا les groupes. groupe nominal sujet, groupe verbal, COD, CCL, CCT, CCB ou ainsi de suite. relie. هنايا أربط. relie. هنايا أربط. يقدر يعطيك لي زانيمو لي سامي ديالهم لتحتها وانت تربط ما بين لي فوتو والكلمه ولا والاسم تاع الحيوان. ولا مثلا يعطيلك ان ادجكتيف كاردينال ويعطيك النيميرو اون فاس فيها ولا تحتها وانت تقولوا مثلا 200 تربطها مع 200 60 تربطها مع 60 و ainsi de suite. écrit اكتب. دونك هنايا écrit تقدر écrit la bonne réponse. d'accord. دونك هنايا la 23e question. mais ضع mais مثلا mais au féminin, mais au masculin, mais au pluriel, mais au singulier,
وهنايا ترانسفورم حول، ترانسفورم à la forme négative à la forme affirmative، transforme au féminin au masculin. conjugue صرف، هنايا conjugue سؤال مباشر يقولك conjugue au présent، هنايا conjugue au présent conjugue au futur مباشر، سؤال مباشر بصح يقدر يقولك écris correctement le verbe، اكتب بطريقة صحيحة الفعل. دونك يعطيك الفيرب، يعطيك قدامو ان سي سي تي ظرف زمان، وانت تعرف واش من زمان راح تصرف هذاك الفعل. اسكو راح تصرفو في البريزون الا كان سبت aujourd'hui لو ماتان، هادو تحط لو بريزون. الا كان سبت مثلا demain la semaine prochaine en 2022 2025 لو موا دوت مثلا. المهم الحاجه مازالت ما وصلتش، هنايا نحطو لو فيتور. الا كان الحاجه عدات ديجا في الباسي نقولو لا سيمين باسي، hier autrefois لو موا باسي en 2015. هنايا نحطو لامبارفي العام هذا باسكو لو باسي كومبوزي ما فيهاش سولون كيسمو البابي اوفيسيال اللي بعتونا لو بلان انويل دي زابرونتيساج، هذاك ما فيش لو باسي كومبوزي. دونك الشيء اللي بكري تحط الامبارفي، اللي دوكا سي لو بريزون، واللي مازال ما وصلش سي المستقبل دونك لو فيتور. نتمنى نكون فيدتكم بهذا الفيشي، تلقاوه في لاباج او نعاودو نبارطاجيه في لاباج لا كلاس دو لونسينيونت حنان. اللي عنده سؤال ولا عنده حاجه، هذا الفيشي خدمته بطلب من اولياء التلاميذ، قالوا لي عندنا مشكل الاولاد ديالنا ما يفهموش الاسئله. نتمنى نكون فيدتكم. اللي عنده تدخل ولا تعليق ولا ما يبخلش يكتب لي وانا نعاود نخدم له الشيء اللي يحب. المهم هذا في صالح التلاميذ ديالنا، نتمنى لهم التوفيق والنجاح في الامتحانات. سلام.